عرب میں کہتے ہیں جو چھپا چھپا بیٹھے بڑا ہوشیار ہوتے سے بچ کے رہو. کہتے ہیں سے بچ کے رہو. لگتا ہے سادہ سودا لیکن ذہین ہے, سمجھتا ہے. چلے جی.
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المصطفى طهر قلوبنا من كل مس ذميم يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك ومحبته ومشاهدته صلى الله عليه وسلم. والشوق إلى لقائك وإلى لقاء النبي الكريم على الدوام يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى